يابا صباح الخير، صباح عليكم من كاليفورنيا، مدينة فاليهو، قريب على سان فرانسيسكو. أنا هسه بالحديقة الأمامية مدخل البيت. يوم الصبح والله كأنها غبشة، قعدت أشرب قهوة هنا، شفت الجو كلش حلو ولطيف، وهذا اكو نافورة صغيرة هنا، فقلت يعني ليش ما نخليها ب tape ونحطها باليوتيوب. فقعدت أشرب قهوة هنا وأتذكر أيام الخوالد. على كل يعني nothing special، بس لأنه الجو فعلا لطيف والحديقة كلش حلوة قدام البيت ورومانسية بصراحة. دائما يجينا ال hummingbird وكناريات هواي، عصافير دائما يجون هنا، وهاي معششات بيهن العصافير. البيوت تشوفون هنا يعني مجرد انه ردنا نشارككم، نراويكم حديقتي الامامية. طبعا انا كلش احبها واحب اقعد بيها كلش هواي. هاي هم بعد نافورة صغيرة، العصافير دائما يشربون من عندها مي. هاي سيارة واقفة برا، هذا جبل. لا هذا البيت. هاي الحديقة هنا. بصراحة تمنيناكم قاعدين ويانا، نشرب قهوة شاي. من يتذكر الخبز وكعك مال العراق؟ ها على كل تحياتنا لكم واحتراماتنا، نتمنى لكم الحياة السعيدة وأمنياتنا لكم بالنجاح أين ما كنتم. فهذا أرنوب، وهذا أيضا أرنب طالع من الشجرة هاي. طبعا هاي كلها تماثيل مو حقيقية. وهاي بطة صغيرة، وهذا طاووس، هذا ورد كاكتس وكاكتس. وهاي طبعا عندنا ايضا هن بلاستيك فيران، احنا نسميهن جريذية بالعراق. طبعا هاي لو بالعراق كان ضحكوا عليه. اي والله. على كل هاي شجرة كلش لطيفة موجودة هنا، يسمونها California cypress، نسميه أثل بالعراق، شجر الأثل. على كل يا ورود، مناكم أنه قضيت وقت لطيف وياي. باسم العراقي، bye bye.